سلام حبوباتي، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ صراحة توحشتكم بزاف بزاف بزاف. المهم اليوم غادي نمشيو واحد البلاصة. كما كتشوفوا خدينا هنايا جوج تيكيتات، بغينا ندخلوا لهاد ديال الفروسية. صراحة انا عمرني دخلت ليهم في المغرب، اول مرة كندخل هكا هنا في قطر. زوينين وصراحة المتعة كاينه هكا في الفراجه. صراحة زوينين ومختلفين على سميتو التبوريده اللي عندنا حنا في المغرب، مختلفين. واخا التبوريده في المغرب هماويه بزاف، وكانوا داروها هنا في قطر. كانت جات الاميرة لاله حسنه، كانت جات لهنا لقطر، وهي اللي كانت ضيفه شرف، وداروا التبوريده. ولكن تبارك الله على المغاربة ديالنا، ما شاء الله عليهم، صراحة حمروا لينا وجهنا. وصراحة ديما ديما المغاربة راسهم مرفوع، وديما كيديروا لينا احسن حاجة. صراحة جابوا الخيل ديالهم وجاو هما وداروا لنا فرجه ممتعة الصراحة كانت. وحتى دابا هكايا كنتفرجوا في هاد سميتو زوين، صراحة عرض زوين فيه هاد الخيل بحال هكا، هذا الخيل العربي زوين. وكانوا هنايا منظمينو قطر، وكل وجايين هكا بلدان مختلفة، فرنسا، طاليان، المغرب حتى هي كانت مشاركة، الدول العربية، امارات. المهم كنوريكم هنايا الرايات اللي مشاركين، يعني الدول اللي مشاركين. راه هي المغرب الحبيبة، هنايا كانت تونس، سويسرا، ها هي المغرب الله يخليها لينا. الصراحة الظروف اللي خرجتنا من المغرب صراحة ما نكذبوش على الله، اما المغرب زوين الصراحة، المغرب زوين. المهم هنايا بقينا استمتعنا بهذا الجو. هنا مشينا لواحد البلاصة زوينة سميتها جزيرة جيوان، زوينة البنات والله تفنه، اول مرة كنمشي ليها. هنا دايرين مجمع سكني، ولكن في نفس الوقت دايرين هاد الديكورات هو كيتمشاو فيه الناس، يعني كيقولوا ليه ممشى، يعني كيتمشاو فيه الناس. هنا داروا قطر صغيرة، يعني داروا هنايا كتاره لوسي. المهم هذاك الشيء الصراحة زوين. هنايا دايرين هاد الديكور بحال هكا واعرين صراحة، دايرين شي حاجة الابداع والخيال العلمي. اكثرية فاش كتكونوا غاديين راه ما بقيتيش غادا وكتشوفي قدامك، غادا وكتشوفي الفوق، ولينا غاديين كنشوفوا في الارض، حيت دايرين شي حوايج في الارض واعرين. يمكن دايرينهم من الكريستال ولا ما عرفت شنو هو داكشي اللي في الارض، دايرينه بشكل هكا، يعني اش غنقول لكم، بحال رجل الثلج، بحال هكا الحيوانات، داكشي الزوين. هانتوما غتشوفوا الفيديو وغتعرفوني علاش كنهضر، حيت التعبير يعني خانني في هذا الوقت، يعني خاصكم تشوفوا بعينيكم هادشي. منظر رائع البنات، زوين الصراحة. ما كرهناش يعني في المغرب حتى حنا يكون عندنا بحال الديكورات وبحال هادشي زوين والله. يعني انا كنبينو لكم هكا بالكاميرا ما كيعطيش حقه، ولكن فاش كتشوفوه مباشرة راه سبحان الله عنده واحد الشكل زوين صراحة. صافي هنا بقينا كنتمشاو كندورو كنسرحو رجيلاتنا. راكم عارفين البنات هنايا يعني ما كنخرجش في الصباح، يعني اصلا هما ما كيخرجوش في الصباح، اللي غتلقاي الناس كيدوروا في الصباح ولا شي، هما كيخرجوا غير بالليل، يعني غير العشية هذيك شنو نقول لكم، 4 5 هكا كيخرجوا كيدوروا، يعني كيستمتعوا بالجو. كنشوف انايا جيت بحال جيت من شي فضاء، غنقول لكم غتضحكوا عليا. جيت دابا هما هاد الوقيته كاين هنا البرد في قطر، ولكن انا سبحان الله ما جانيش برد، انا جاني يلا فصل الربيع يلا جاني فصل الربيع سبحان الله، ما جانيش كاع راه زعما برد ولا والو، انا عادي. والناس هنايا راه مكبطين ولابسين جاكيطات ومونطوات يعني مغطين، وانا لابسه اختكم عباية ونصكم تحتها وحق الله العظيم. ولكن الحمد لله هانتوما كتشوفوا هنايا الديكورات وداكشي زوين صراحة. المهم نخليكم كتفرجوا حتى ديروا ليا في كومونتيرات كيجيكم هادشي، صراحة انا عجبني.